السلام عليكم البنات، كي راكم غاية؟ لاباس الحمد لله. سمحوا لي على هاد الغيبة، الله غالب. جات كما هاك. راني اليوم جبت لكم، بدينا بالمشاريع ان شاء الله تاع رمضان، الله يدخلها علينا بالصحة والستر يا ربي. اللهم بلغنا رمضان لا مفقودين ولا فاقدين ان شاء الله يا ربي. ونبداو على بركة الله البنات. اليوم نبداو بالسرابت ان شاء الله، الكتان البنات. نعطيكم العبر، نعطي 88 سنتيم، عفوا 88 سنتيم على 106. نبداو على بركة الله، نثنيوه البنات على اثنان هكا، نثنيوه على اثنان، هذا على اثنان هكا البنات. طريقة سهلة وجيدة ورائعة. انا toujours نقول لكم نخدم مع المبتدئات. عندك نجي لهنا نجيب النصف هذا هكا، نروح هاك ونعاود نولي هكا، نديروه على ثلاثة، على ثلاثة البنات، نقادو هكا. لا لا سقدوه هاد الغاية. نجو لهنا البنات، نقصو من هنايا، بسم الله. هاكدا حلينا منه، نعاودو نحلو منه، عفوا. ها عندنا السربيته الاولى وهذه السربيته الثانية. كملوا البنات كامل القص، نقصو منه، نعاودو نحلو هذا، نعاودو نقصو منه، نقصو منه البنات، ونرجع معكم البنات. عاودي خرجت لنا 6، 1 2 3 4 5 6. البنات نتلاقاو على ماكينة الخياطة، نوريكم كيفاش خيطوا. عاودي البنات بدو على بركة الله. نجو كامل في هاد les coins، هاد الطرفه نردو كيما هكا، دو هكا نديرو مثلث هيدا، ونجو لهنا غير شوية نقبضوها برك باش كي نجيو نديرو الطيات تاعنا البنات، نديرو الطيات تاعنا البنات تجينا سهلة هكذا. باش نجيو نديرو الكفة ما ننغبنوش، نديرو كامل 3 4 الاضلاع تاعنا. نكمل جهتي البنات باش ما يجيكمش الفيديو طويل، نكمل جهتي الاخرين ونوريكم كيفاش نديروا العطفه. صاي كملت البنات، ها هو كامل درت الاربع جهات كامل تاعنا، ها هو. نبدو على بركة الله. نجو لهنا البنات نديروا عطفه الاولى، نعاود نديرو العطفه الثانية هكا. نبداو على بركة الله، بسم الله. تساوناش البنات الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب. كيما هكا البنات. نديرو سنة ال côté الاخر، نعاودو نجيو هكا باسهل طريقه البنات. نعاود كي نجيو لهنا هكذا نتنوها نروحو هكا، نعاودو ندورو نعدلو البنات هكا. هكذا هيدا البنات كما اللي وريتكم الطريقة. نكملوا برك البنات كي ديروا العطفه شغل هكذا باش ترقد مع هذا، ما تنغبنكمش، ما تحلش، ما تنحلش، ولا ديروه بالحديد البنات، حدوا. و l'essentiel عندكم كيما هذه العطفه كيما هذه، normalement ديروا العطفه قد قد، ما تجيش وحده عريضة على وحده. البنات نكمل ونرجع معكم. عاود البنات كملتهم، خرجت لي 1 2 3 4 5 5 ها هما، وهذه السادسة ما بغيتش نخيطها البنات باش نوريكم، طال ما عطيتكمش العبر نيشان. وهذه تجي normalement 43 ونص، 43 ونص على 36، عاودي 36، 36 على 42 ونص البنات، هاولي ونص البنات. هذا هو الطول والعرض نتاع السربيته تاعنا، يجو كبار شابين ما شاء الله. يخرج لك هذاك العبر البنات، يخرج لك 6 تاع السرابت. نتمنى نكون فدتكم اليوم، عجبكم المشروع تاع اليوم. عوادي انا الثمن كل ولاية وكيفاش، انا هذا مات تقريبا، مات ما قطعونيش كامل مات. خرج لي 6 تاع السرابت، شريته ب 15000، هذا 30 100، هذا الكتان 15000، خرج لي 6 تاع السرابت. كان نبيعهم 30000 عندي الفايدة، 36 عندي فايده، 30000 36000 عندي الفايدة البنات. بصح انايا شريته 30 100 نبيع 60 100، 30000 شريت ب 15000 نبيع 30، ندي قد دراهماتي اللي شريتي بيهم البنات. وماذا بكم ما تغلوش على الناس، كما ردوا حق دراهمكم على باش تحسبوا حق الخياطة وحق الشريان البنات. والبنادم ياكل غير الحلال بزاف عليه. نتمنى لكم التوفيق البنات، ما تنساونيش ابونيو لي الفيديو، ديروا لي j'aime البنات، وتحتاجوا حاجة مرحبا بكم، ما فهمتوش مرحبا بكم، والسلام عليكم.